بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. جربت وصفة البطاطس الجميلة دي يا جماعة؟ تقدروا تعملوها في الفطار في العشاء، حاجة خفيفة جدا كده. اللهم صل على النبي. هنا معانا المية، حطينا شوية مية في حلة كده، ومعانا البطاطس كيلو بطاطس على قد حجم، على قد عدد أفراد الأسرة بنعمل. تمام. هنا أنا عاملة في الوصفة كيلو بطاطس، حطيناها في مية كده وحطينا عليها شوية ملح، شوية كمون، شوية شطة، والشطة دي اختياري. يا ريت لو عجبكم الفيديو يا جماعة اعملوا لايك للفيديو ومشاركة حلوة كده، واعملوا متابعة، اعملوا اشتراك بالقناة يا جماعة. اشتركوا في القناة ودوسوا الكل عشان اي وصفة جديدة توصل لكم. حطيناها على النار يا جماعة كده، وبعد ما حطيناها على النار سلقناها، وبعد ما سلقت كده سلقة حلوة هرسناها وحطينا عليها معلقة سمنة بلدي كده جميلة ما شاء الله، او اي نوع سمنة عندكم. تمام. اللهم صل على الحبيب النبي. وحطينا شويه فلفل اسود، شويه ملح صغيرين، وشويه كمون، وشويه شطه كده كمان، بس بسيطه يعني الشطه. تمام. ونهرسهم كلهم مع بعضهم كده يا جماعه. معانا هنا طبق دهناه زيت او اي ماده دهنيه عشان ما تلزقش، عشان هنقلبها في طبق التقديم. العين بتاكل قبل البق يا جماعه، لازم نزوق الحاجه كده نخليها طعمها شكلها حلو كده، عشان في الاخر تدي ايه، تفتح نفسكم كده على الاكل. زي ما انتم شايفين كده، احنا قلبناه على الطبق التاني. تمام. صلوا على الحبيب واذكروا الله. طبق التقديم ده يا جماعه لازم تقلبوه في طبق التقديم، يبقى شكله حلو كده، ونزين بالخيار والخضار الحاجات الحلوه ديت. معانا شرايح البصل، حاجه كده ما شاء الله. يا ريت ما تنسوش اللايك بقى، وقولوا لنا رايكم ايه، واشتراك بالقناه، واختاروا كلمه الكل عشان اي وصفه جديده توصل لكم. حبايبي واخواتي في الله، بنحبكم في الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. شايفين حاجه كده، فتحنا اللون بفلفل الوان، حاجه كده ما فيش بعد كده.